بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته وعمل بها إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. هذه الآية الأخيرة من سورة الأنعام، هذه السورة العظيمة التي أنزلها الله تبارك وتعالى جملة واحدة على نبيه محمد صلوات الله والسلام عليه، وهي مكية بتمامها. وهذه الآيات من آخر السورة هي يعني قواعد عامة، موازين العامة لحساب الرب، قضايا كلية. فمن هذه ما مضى قول الله تبارك وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. فهذا هو طريق وسنة الله تبارك وتعالى في المجازاة، أنه رب رحيم سبحانه وتعالى، وأن كل من جاء بحسنة، أي حسنة ما، فإن الله تبارك وتعالى يجعلها له في الحد الأدنى 10 حسنات. فمن صلى ركعة لله تبارك وتعالى كأنه صلى 10 ركعات، من صام يوما كأنه صام 10 أيام، من تصدق بدينار كأنه تصدق ب10 دنانير. فهذه أول شيء ديت. فوحدة الجزاء عند الله تبارك وتعالى للحسنة كمية الجزاء كذا، فإذا فعل الإنسان عمل من الأعمال الحسنة جزاه الله تبارك وتعالى كأنه عمل هذا العمل 10 مرات، ثم هذا بعد ذلك إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة يضاعفها الله تبارك وتعالى لمن يشاء. لكن هذا الحد الأدنى، من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها، لا يضاعف الله تبارك وتعالى السيئات على أحد وهم لا يظلمون. ثم هذا بقى إعلان من الله تبارك وتعالى، يعلن الله عز وجل لرسوله أن يقول: قل للجميع، المشركون واليهود والنصارى: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. إعلان، قل لهؤلاء جميعا: قل إنني محمد صلوات الله وسلم هداني ربي. الهداية هنا هداية إرشاد وبيان، وهداية كذلك هداية تصريف وتوفيق من الله تبارك وتعالى، وشرح صدر وتثبيت على هذا الأمر. فهو رسوله الذي ألهمه الله تبارك وتعالى تقواه وثبته وأخذ به إلى هذا الطريق. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، وهو دينه، وأصبح صراط مستقيم لأن كل طريق غير طريق أعوج، طريق أعوج كلها أمور معوجة، وذلك أن في كل هذه الطرق فيه الأمر به وبضده، وكل الأمور على خلاف الحق، فهو كلها طرق معوجة. أما صراط الله تبارك وتعالى فإن من كان فيه كان على الجادة الصحيحة يصل إلى المبتغى الصحيح من رضوان الله تبارك وتعالى وجنته. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما، دين مستقيم ما في عوج، ما في لف ولا دوران، كل أمر فيه قائم على الحق والصواب،
فكل أمر فيه عبادات المعاملات كل أمر فيه إنما هو قائم على الحق والصواب، فهو دين قويم. وكذلك دين قيم، بمعنى أنه ذو قيمة، أمر عظيم، بل القيمة كلها. فإن الهداية إلى طريق الرب تبارك وتعالى والاستقامة على هذا الأمر فيها كل الفلاح، كل الخير في الدنيا والآخرة. دينا قيما، ملة إبراهيم حنيفة، وهذا كذلك فيه يعني منقبة عظيمة وبر عظيم. فهو ملة إبراهيم، الملة هي الدين والطريق والمنهج والصراط. فإبراهيم عليه السلام قد اشترع وسار في هذا الطريق، طريق الله تبارك وتعالى، فإن الله تبارك وتعالى قد آتاه رشده وهو شاب، ووفقه لدينه وعبادته، ومال به عن كل طرق الكفر والجاهلية إلى الطريق المستقيم إلى الله تبارك وتعالى. وقد كان أمة واحدة صلوات الله والسلام عليه، وقد بارك الله تبارك وتعالى فيه وبارك في نسله وفي ذريته. فمن نسله من إسحاق كان بنو إسرائيل، ومن نسله أولا من العرب إسماعيل بكره، فإن الله تبارك وتعالى قد نمى يعني أبناء إسماعيل حتى ملأوا هذه الجزيرة كلها، فالعدنانيون والقحطانيون من نسله، وقد كانوا على التوحيد دهرا طويلا من عمرهم، إلى أن جاء عمرو بن لحي الخزاعي وهو الذي صرفهم عن هذا الدين وهذا التوحيد. ومن نسل إسحاق كان الأنبياء الكثر الذين أرسلهم الله تبارك وتعالى من أولاد إسرائيل، وهو يعقوب عليه السلام. وكانت الهداية والدين كما قال جل وعلا: وجعل كلمة التوحيد كلمة باقية في عاقبه لعلهم يرجعون. اليهود والنصارى يفتخرون بأنهم ينتمون إلى إبراهيم، فاليهود بنو إسرائيل ينتمون إليه نسبا، والنصارى ينتمون إليه ملة، فإنه هو صاحب يعني هذه الملة والدين التي كانوا عليها، وهو أبو يعني إسحاق وإسرائيل. ومن نسله كان الأنبياء، من نسله كان موسى، ومن نسله كان عيسى، فإن عيسى يعني أحد أفراد بني إسرائيل من نسل داود عليه السلام. فلذلك هؤلاء جميعا يحبون إبراهيم، يفتخرون به، ينتسبون إليه. كذلك العرب يعتبرون أنهم أبناء إبراهيم، وهذه كعبته، هذا البناء الذي بناه، هذه الكعبة التي بناها في مكة في أرضهم في قاعدة هذه الجزيرة، أبوهم الذي بناها إبراهيم وإسماعيل عليهم السلام. فكون النبي يهدى صلوات الله والسلام عليه إلى ملة إبراهيم في التوحيد وعبادة الله في هذا الصراط المستقيم، هذه دعوة لهؤلاء جميعا، إلى اليهود وإلى النصارى والعرب: تعالوا، هذه ملة جدكم، ملة أبيكم إبراهيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما، فدين قيم، ملة إبراهيم حنيفة. وهذا في حظ لكل هذه الأمم الثلاث أن تدخل في دين الله تبارك وتعالى خلف النبي، فهذا دين إبراهيم الذي هو أبوكم وتفتخرون به. وما كان من المشركين، لم يكن إبراهيم مشركا. وهذا فيه رد أولا على العرب المشركين الذين غيروا هذا الدين وينسبون أنفسهم إلى إبراهيم ويدعون أن إبراهيم يعني كان يستخس بالأزلام وكان على دينهم. لم يكن إبراهيم مشركا على هذا النحو. وكذلك في رد على النصارى، فإن أكبر الشرك عندهم فإنهم قد قالوا إن المسيح هو ابن الله، إله من إله، خالق رازق، أعطوا صفة الرب كلها وجعلوا ذاته وصفاته صفاته، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وكذلك اليهود الذين أشركوا يعني بالله تبارك وتعالى، فهم أمة مشركة، عبدوا العزير ويعني اجتنبوا هذا الدين، فلم يكن من المشركين. لم يكن إبراهيم مشركا، وإنما النبي محمد صلوات الله وسلم الذي دعا إلى توحيد الله تبارك وتعالى وعبادته وحده هو الذي على ملة إبراهيم حقا، وأما أنتم جميعا لستم على ملة إبراهيم. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ثم
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. إعلان إثر إعلان يأمر الله تبارك وتعالى رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم أن يعلن هذا الإعلان. إثر هذا الإعلان قل لهم إن صلاتي أشرف العمل، بدأ بأشرف أعمال الإنسان وأعلاها الصلاة، وذلك أن الصلاة عبودية للرب الإله وهي حق، وذلك أن الله سبحانه وتعالى هو المتفضل بكل الإنعام على عبده وجودا وتصريفا ورزقا، حياته وحياة العبد ومماته كلها بيد الله عز وجل. فعندما يقوم العبد يصلي لله تبارك وتعالى فإنما يقوم بأخص الواجبات التي عليه في الأعمال كلها، وهي أن يعبد هذا الإله، يشكر هذا الإله الذي له المنة وله الفضل على هذا الإنسان في وجوده، في حياته، في رزقه. قل إن صلاتي ونسكي، ذبح قربة، وهي عبادة يعني مالية. فصلاتي التي هي عبادة البدن والقلب، وعبادتي المالية وأشرف العبادة المالية الذبح لله تبارك وتعالى، والقربة بالذبح لله تبارك وتعالى. أن يذبح هذا ما يذبح باسمه، أن هذا فيه معاني كثيرة من معاني العبودية لله، أن هذا مال الله، هذه أنعامه، هذا إفضاله، أنا أذبحه لربي سبحانه وتعالى. الله تبارك وتعالى مكنني من ذبح إلى هذا النحو، ولا يذبح هذا وتراق دم هذه يعني الحيوان إلا باسمه، ففي عبادة عظيمة. قل إن صلاتي ونسكي، والنسك كذلك يعني إذا يطلق على يعني الذبح، وكذلك قد يخص كذلك بكل يعني الأعمال التي فيها قرب إلى الله تبارك وتعالى، كما نقول مناسك الحج. وأرنا مناسكنا أعمالنا التي نعملها لنؤدي هذه العبادة. فمثلا الوقوف في عرفة منسك، والمبيت في مزدلفة منسك، ورمي الجمار منسك، وهو كل هذه تسمى مناسك اللي هي أعمال الحج. والنسك مفرد أضيف إلى معرفة فيعم، يعني كل أعمالي يعني في العبادة كذلك. قل إن صلاتي عطف عليها نسكي ومحياي، حياتي، الحياة بما فيها، كل أعمالي في هذه الحياة. فعندما نقول حياة الإنسان تشمل كل أعماله، فبعد أن خص هذا بقى من باب يعني العام بعد الخاص. فأعمالي كلها في هذه الحياة اللي هي طبعا تشمل الصلاة والمناسك، ولكن هذا عاما بعد أن خص. ومماتي آخر شيء، فعل الموت. والإنسان قد يموت ساعيا إلى الموت، كالمؤمن الذي يجاهد في سبيل الله ساعي إلى أن يموت في سبيل الله الشهادة، وهذا أشرف موتة أن يموت لله تبارك وتعالى في الشهادة، أو أنه يعمل لينتظر الموت وهو على الإسلام فيكون وعلى الدين، فيكون كذلك مماته هنا بمعنى أنه إلى حال الممات، فعله إلى حال الممات لله، وعندما يموت لله كذلك، يموت لله بمعنى أن هذا الأمر كله لله. كل هذه الأمور صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. فهذا جعل كل أعمال العبد لله، وأنه عبد قد وجد كأنه وجد لعبادة الله، وبالتالي كل أعماله إنما أخص وأجعلها لله تبارك وتعالى رب العالمين. ثم فيه معنى كذلك أن الله سبحانه وتعالى بمقاديره الكونية القدرية أؤمن بأن كل عمل هذا إنما هو واقع بأمره الكوني القدري سبحانه وتعالى لله رب العالمين. ومعنى أنه رب العالمين، الرب هو الإله الملك المتصرف سبحانه وتعالى، والسيد، والعالمين جمع عالم، والعالم هو كل يعني نوع أو جنس من الخلق تشملهم صفات واحدة،
الملائكة عالم، الجن عالم، الإنس عالم، السماوات عالم، الأرض عالم، البحار عالم. الله تبارك وتعالى هو رب هذه العوالم كلها سبحانه وتعالى، فكل ما سوى الله هؤلاء عالمون، والله هو رب هذه العوالم كلها سبحانه وتعالى، لا شريك له، لا شريك له في القصد والطلب. أنا لا أشرك بالله تبارك وتعالى أحدا في هذا، ولا شريك له في هذه الأمور، فإن يعني تصريف الله تبارك وتعالى يعني للعباد في هذا الأمر لا شريك لله تبارك وتعالى قط في التصريف. أجعلها كل أعمال صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، حال كونه سبحانه وتعالى لا شريك له في شيء من الشديد، في قصد العبد وفي طلبه. لا أجعل الله تبارك وتعالى شريكا في شيء، لا في حياتي، لا في مماتي، لا في صلاتي، لا في نسكي. وبذلك أمرت، هذا الأمر الشرعي الديني، بذلك بأن أجعل كل أعمالي وكل حياتي وكل تقرباتي لله رب العالمين. بذلك قد أمرني الله تبارك وتعالى، كما قال له الله تبارك وتعالى: فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص، فاعبد الله مخلصا له الدين. وكذلك نهى عن الشرك فقال له: لقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين، بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وبذلك أمرت أن أكون عبدا مخلصا لله تبارك وتعالى، جاعلا كل أعمال الله عز وجل، وأنا أول المسلمين. وأنا أول المسلمين. الأولية ممكن تطلق الأولية على السبق النوعي في الأمر، وممكن تطلق على الأولية السبق الزمني. فالنبي هو أول المسلمين من حيث يعني السبق الزمني، فأول مسلم من هذه الأمة هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم، الذي أنزل الله تبارك وتعالى الوحي وأمره أن يسلم له، أنه نبي هذه الأمة، وأمره أن يقوم لله تبارك وتعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. فكان امتثاله لهذا هو إسلام لله تبارك وتعالى، فهو أول المسلمين من هذه الأمة. كذلك هو أول المسلمين في النوع من حيث الإسلام، هو أعلى المسلمين درجة صلوات الله وسلامه عليه، ويعني أعلاهم قدما في عبادة الرب تبارك وتعالى. كما نقول أول الفصل أو أول هذه المجموعة فلان، بمعنى أن أعلاه. فالنبي هو أول المسلمين أعلاهم صلوات الله وسلامه عليه، وقد كان، فهو أعلم الخلق بالله، أتقاهم لله تبارك وتعالى، وقد قام من أنواع العبادة ما لا يستطيع غيره أن يقوم بها صلوات الله وسلامه عليه. وأنا أول المسلمين في الوجود، هنا ليس أول المسلمين في الوجود بالنسبة للأمم السابقة، فإنه يعني آدم ومن بعده من المؤمنين هم يعني أول المسلمين هو آدم عليه السلام، وإنما أول المسلمين هذه الأمة. وأنا أول المسلمين، أول هذه الأمة، وكذلك أسبقهم وأعلمهم بالله تبارك وتعالى، صلوات الله وسلامه عليه. ثم بعد هذا يعني في آخر هذه السورة مقارنة وبيان أين يعني ما فيه النبي صلى الله عليه وسلم وما يدعو إليه، وما هو الطريق الذي مسكه الله تبارك وتعالى به، وغيره من طرق هذه يعني المشركين التي هم فيها. قال جل وعلا: قل أغير الله أبغي ربه وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. قل أغير الله أبغي ربه، سؤال يراد به التأنيب والتوبيخ والتحقير. أغير الله أبغي ربه؟ هل يمكن أن يريد يعني أي عاقل ربا له غير الله تبارك وتعالى، والحال أنه هو رب كل شيء؟ فكيف يذهب العبد والإنسان إلى أن يتخذ له رب غير الله تبارك وتعالى، والحال أن الله
هو رب كل هذه الموجودات. لا شك أن من ذهب ليتخذ له ربا غير الله تبارك وتعالى هذا أضل الخلق، وذلك أنه يتخذ رب من ليس برب، لأن الرب اللي هو الخالق الرازق السيد الملك ليس إلا الله يتصف بهذه الصفات. أما ما دون الله تبارك وتعالى مما عبد، الملك لا يكون ربا، الرسل لا تكون أرباب، ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا، أي أمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. الشمس ليست رب، كان العرب سميها الإلهة وأنها ربهم، لكن ليست رب. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. الأصنام ليست أرباب، فهي يعني مصنوعات حقيرة دنيئة ما تستحق حتى الاحترام ولا أدنى شيء، فضلا أنها تجعل إنها هي يعني التي بيدها تصريف أو خلق أو رزق أو بيدها نفع أو ضر. لا تنفع ولا تضر. ومن أضل من يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. حقر الله تبارك وتعالى هذه الأصنام وقال إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون، يعني كلكم تؤخذون وتحصبون في جهنم. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكلهم فيها خالدون. فيقول الله تبارك وتعالى يقول النبي قل لهم أغير الله قل أغير الله أبغي ربه وهو رب كل شيء. ثم تهديد بعد ذلك ولا تكسب كل نفس إلا عليها. اعلموا أن كل نفس لا تكسب عمل إلا عليه، فكل إنسان سيرتهن بعمله ويلزم به، ولا تكسب كل نفس إلا عليها. وقال عليها هنا لأن هذا بيان الوزر. ثم ولا تزر وازرة وزر أخرى. الوزر هو الحمل الثقيل، هو الحمل الثقيل، ومنه الجبل لا وزر، الوزر اللي هو المعتصم في الجبل، فالوزر الحمل. فالله يقول لا تزر وازرة يعني لا يحمل يعني صاحب ذنب آخر. كل من الذنب ثقل، وهذا لا يمكن لإنسان أن يحمل وزر غيره، بل كل إنسان سيحمل وزر نفسه. ولا تزر وازرة وزر أخرى، حتى لو يعني تطوع وتبجح الكفار وقالوا لغيرهم يعني قالوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطايا، ما لكم شغل، انتوا سيروا وراءنا ونحن إذا كانت عندكم أوزار في الآخرة سنحملها عنكم. قال جل وعلا ولا يحملون أوزارهم وأوزارا مع أوزارهم ولا يسألون عما كانوا يفترون. فيحملوا أوزارهم هم ويحملوا أوزار الذين أضلوهم، لكن صاحب الوزر اللي هو المتبع سيحمل وزر نفسه. فلا تحمل وازرة وزر أخرى، بمعنى أن الإنسان يتخلص من ذنبه ويلقيه على الآخر، لا، بل كل إنسان سيحمل وزره إن كان تابعا أو متبوعا. فالتابع إذا قال والله أنا لست الذي ضللت بنفسي وإنما أضلني فلان وفلان، هؤلاء أضلوني، فهؤلاء الذين أضلوا عليهم وزرهم ووزر كذلك من أضلوهم، وهذا الضال التابع الذي اتبع هؤلاء في ضلالهم عليه وزر نفسه فيحمل كذلك وزر نفسه. فقال جل وعلا ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم. إلى ربكم لا إلى غيره، للحصر هنا، مرجعكم في الآخرة فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. ينبئكم يخبركم، والإنباء والإخبار بالأخبار العظيمة بما كنتم فيه تختلفون، بالذي كنتم تختلفون فيه. وهذا ليس طبعا فيه أيضا هذا ما وراء الإنباء، فبعد أن يخبروا وتقام عليهم الحجة بهذا بعد ذلك تأتيهم العقوبة عياذا بالله. ثم قال جل وعلا وهو الذي جعلكم خلائف الأرض. هو الله سبحانه وتعالى، هذا أيضا من فعله وتصريفه. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض.
خلائف الأرض يعني أن جيل يخلف يعني الجيل الذي سبقه في الأرض، وهكذا الأرض تطوي هذه الأجيال جيل بعد جيل، يموت جيل ينزل في بطنها ثم يأتي ينشأ جيل آخر، ثم يعيش ما قدر له، ثم يفنى ويسقط في هذه الأرض، ظ ينشأ جيل آخر. فهي يعني أجيال يخلف بعضها بعضا، ومدة الجيل الذي يبقى على ظهر الأرض ليس أكثر من 100 سنة. فإن 100 سنة كل الذين على الأرض يكونون بعد هذه 100 سنة في بطنها، ويكون نشأت أجيال أخرى، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة من الليالي: أرأيتكم ليلتكم هذه فإنه لا يبقى على الأرض أحد ممن عليها الآن بعد 100 سنة. قال لهم النبي بعد 100 سنة كل الذين على الأرض الآن لا يبقى منهم أحد، أي أنهم يموتون به. فهذا إخبار منه في وقته بهذا، أنه لن يعني ما سيتجاوز أحد 100، وإخبار كذلك بالعموم، فإن عموم الأجيال على هذا النحو. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض. ثم قال جل وعلا: ورفع بعضكم فوق بعض درجات في الرزق. فضل الله تبارك وتعالى بعض الناس على بعض في الرزق، في العقل، في المكانة والمنزلة، في الشرف. هذا حظوظ الدنيا قسمها الله تبارك وتعالى بين عباده. ورفع بعضكم فوق بعض درجات. قال جل وعلا: ليبلوكم فيما آتاكم، ليختبركم. اختبر الغني الذي في غناه، هل قام به في هذا المال بحق الله تبارك وتعالى، وهل هذا الذي مكنه الله وجعله في مكانه وجعله في وجهه، هل استخدم هذا في طاعة الله تبارك وتعالى أم استخدمه في معصيته؟ فلحكم عظيمة ليبلوكم فيما آتاكم، ليبتلي الله تبارك وتعالى كل إنسان فيما آتاه، وتفاضل هذه الدرجات لهذه المنافع العظيمة. فتفاضل الناس في الرزق، قال جل وعلا: ليتخذ بعضهم بعضا سخريا، ليسخر هذا وهذا يشتغل في خدمة هذا وهذا في خدمة هذا. ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب. هذا من صفته تبارك وتعالى، وهي أيضا قاعدة في الحساب. قال جل وعلا: إن ربك، يعني يا محمد، سريع العقاب. وقول الله هنا إما قال إن الله، قال إن ربك، هذا كذلك يعني لاستئناس النبي صلوات الله والسلام عليه بأن ربه خالقه ومولاه والذي أرسل له هذا الدين سريع العقاب، فكذلك ممكن أن ينزل بطشه وعقوبته في هؤلاء المعاندين المكذبين. إن ربك سريع العقاب لأهل الذنوب والمعاصي من هؤلاء المجرمين المعاندين لهذه الرسالة، فممكن أن يرسل عقوبته سبحانه وتعالى في التو والحال، كما قال جل وعلا عن يعني الأحجار التي أرسلها على قوم لوط، قال: وما هي من الظالمين ببعيد. يعني ممكن أن ينزلها الله تبارك وتعالى على الظالمين في التو واللحظة. إن ربك سريع العقاب. ثم قال جل وعلا: وإنه لغفور رحيم. وإنه الرب الإله سبحانه وتعالى كذلك لغفور. المغفرة الستر، والرحمة هذه ديت رفع العذاب، قبول التائب، الإفساح له من كل أنواع الرحمات. فهذا من صفة الرب تبارك وتعالى، أنه الرب الغفور الرحيم المسامح الكريم سبحانه وتعالى، الرحيم بعباده، ومن رحمته هذا البيان وهذا الإيضاح. فهذا بعد ذلك يعني ليتخذ العبد بعد ذلك طريقه، إما هذا وإما هذا. ففي العقوبة ليعلم أن الله تبارك وتعالى إذا كان مشي أخذ طريق الغواية فليعلم إن ربك لسريع العقاب، وكذلك إذا أخذ طريق الهداية فليعلم أنه سبحانه وتعالى وإنه لغفور رحيم. صفتان يتصف بهما الرب تبارك وتعالى، كما قال جل وعلا: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. بهذا تنتهي يعني هذه السورة العظيمة. عشنا معها هذه الفترات الكبيرة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا وذهاب غمنا وهمنا وحزننا. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.